ابو شاهين. شلونك حبيبي حسحس، شخبارك؟ حضرت نفسك؟ اتصلت قطر، امارات، بحرين، استراليا، كندا، لان اليوم هاي الجولة راح تسجل بالتاريخ وراح تنكتب على الحياطين مال محطات القطار بالمانيا. مجهز 17 مليون. 17 مليون؟ 17 مليون، وبالبت مالي 170 ألف، كلها جاهزة. 17 مليون هذني 4 لفات فلافل على رأس السنة اعتبرها أنا. حاليا بال live عندي 89 K. والله مالك علي يمين يا حسحس، لعبت بعداد حياتك. ما يقدرون، انا عندي بشقتها هسه 184 ألف. الساحة مفتوحة والبي خير يطلع نقش، سوي share لانك توك فاتح. انا ما احب اخسرك وانت ضعيف، احب اخسرك وانت قوي. الجولة power ام اللايكات، باللايكات راح افوز عليك هسه power. بعدنا انا لحد الان ما اعلن، لحد الان. هسه راح اعلن. حلو. راح اهمش عليك اليوم بالقلم الاخضر، ومحضر لك ورقة راح اكتب عليها اسمك. صراحة احكي لك. خلص. وهذا الميدان يا عيدان. شباب شيروا. شير شو تسوي؟ سوي لردع المخالف وزجر غيره يا ابطال. كفو يا ابطال، 25,000 عافية. اسيل وين دازه انت؟ ما تقول لي وين دازه، مو تشوفين الدنيا مضروبة. لا تدزين بابا. يلا عيني افتح وحده. افتح. هسه هاي الجولة شنو؟ فهمني بس تكبيس؟ هاي اسمها تجربه power. شلون التمرين؟ حلو، تجربه power، شباب خلي يجربنا. يريد التجربة شوفوا التكبيس. حاج هسه اسيل ذبحت نفسك ليش يا بابا؟ مو قاعد نقول لك وين اكو بنيه اسمها اسيل؟ اي والله جدزت ترجع لي ورا. هسه تدري انت البنات هنا باوروبا يحلمن يصعدن وياي، كفيلك العباس ابو فاضل. ادري بيه. الرقم الصعب انا الراقص على قبور العربيات والالمانيات الاوروبيات بصورة عامة، خصوصا المانيا في اوروبا. تدري البارحة واحدة خابرتني مرديال ديرده مليار ديرة مدري شنية، تقول لي هذا صاحبك ابو شاهين بس اريد رقمه. قلت لها شو تريدين منه؟ قالت بصراحة عاجبني لان يشبع عبد الحي ويا مراد. قلت لها هو اصلا ابو شاهين بالجزء ال 15 مال مراد كان هو البطل، بس ما مثله لان ظروف خاصة كانت عنده. سكت ولا راح اجي مسلسلي، بس اريد اسويها مفاجاة للجمهور. ويا مراد؟ لا، مسلسل اكبر من هذا الشيء، هي مسلسل مراد على مدار منين اخذوها تعرف؟ لا والله. من ذئاب الليل، وذئاب الليل انا اللي كتبت بوقت ذئاب الليل الدعلج وعباس ابو علج وابو جحيل، وهاي ابو جحيلي جزئين انا اللي كتبتها، والاتراك اخذوها من عندنا. يا اخي تدري خيراتنا كلها منهوبه، حتى افكارنا سلبوها. كل شيء راح يتغير عن قريب، كل شيء راح يتغير. مكبسين لا تخلونا لحيننا. ما عندك مستوى، هاي تجربه بس تكبيس. انا لحد الان ما نازل لدعم ترى. انا لحد الان ما مكبسين صحيح. لا جاي التدعم هذا قاعد اباوع انا ينزل لك، وبعدنا ما مشغل نغمة الموت باب جهنم اسمها، اذا شغلتها عليك هسه خلص. اضحك، اريدك تضحك. شباب هاي الجولة تكبيس، شوفوا التكبيس. شوفنا التكبيس، يلا يا ابطال، كفو يا ابطال، خل اشغل لك النار الحمراء، اعطيني مجال، تعال. خلاص شق النار الحمراء. يلا يا شباب، شدوا يا ابطال، بالتكبيس ارد افوز عليك. لا ابو شاهين وجايك، لحظة شباب، لا ما الله ممنوع تدعم نفسك، ممنوع قريب عليك قرابتك يدعمك. هذا الميدان يا عيدان، لا تروح تدعم نفسك من الغرفة وتجي. يلا يا شباب افتح ال double، افتح ال double يا بطل. افتح ال double يا ابطال. وين ال double؟ انت مو بالتكبيس؟ بالتكبيس افتح ال double انا. هنا بالمانيا ينفتح بالتكبيس ال double. مو والله جبت شو اسمه الشربت يعني، والله ما راح اقول لاي واحد. نفوز عليك تكبيس ناخذك رايح جاي. وحق ربك مرة فصلك اسمه. يقول لك اللي يحكي من البداية وهاي سوى هاي الافلام ما يحقق بطوله. خلاص علينا بالنهاية، double بالمانيا ينفتح بدون ورد. هاي شوف تكبيس، كفو يا ابطال. كفو يا من فادي، كفو يا شباب ال double. فتح ال double. تعال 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 لردع المخالف وزجر غيره يا شباب. هذا الميدان يا عيدان. شباب الجولة. اعترف فيها، طلع الفانيله البيضاء، قول ما اقدر على ابن الناصريه ابو شاهين. والله كفو منك من الناصرية. كفو من اصلك، العب. لا بس قلت هاي ما بيها double، قلت تكبيس، احنا لعبنا تكبيس. العب جوك. اضحك بالاخير. احلى فيل تاج الراس. مكبسين الجولة. اكتب اسمك. ما عندك عبالي، عندك مستوى. راح اهمش عليك بالقلم الاخضر، كفيلك الله. مكبسين، لا نخسر، ما نخسر يا شباب، ما نخسر، عاد ادعموا. شيرو هم يا ريما. همش عليك بالقلم الاخضر. شباب بعد وقت، بعد وقت شباب، قرب ال score المكبسين. ايه كفو يا فادي، كفو يا ابطال، قرب ال score شباب. افتح عليه كهرباء نتله لل live. دز والله اليوم لو مو دز. دباوع، اريدك اليوم تحط لك ورقة وقلم وتحسب. عبالك كان هذا الامريكي اللي لعبت وياه، تدري انت ذيك المرة الجولة مالتك مال الامريكي بعت المرسيدس ودعمتك؟ كفو، تكسر رجلي يا ريوبه. شباب لا يفوز. همش عليك بالقلم الاخضر. مرتنا قلت لنا نلعب تكبيش ولعبنا تكبيش. عيدان تاج الراس شباب. نزل الاسد، انفتحت الغابة عليك تلعب.